السلام عليكم، ما شاء الله وتبارك. اولتها رمضان خلاص. نعم. العيد عيد مبارك جميع المسلمين داخل خارج الوطن. هذا هو اول week-end ما شاء الله. ان شاء الله. بصح شكون جانا زياره؟ عمي مصطفى. الله يحفظك خويا شكيب. عمي مصطفى منين؟ من منتدى، plus de 30 منتدى. نعم خو، من فولهام. من ما شاء الله فولهام. نعم. وخونا شكون؟ خونا يوسف، ما شاء الله، الوجوه الخير والبركة وكلش. الله يحفظك خويا عمي شكيب. مصطفى. نعم خويا. الحجامه، les massages، اول خطره كلمة الجمهور تاعنا. والله ما نكذبش عليكم يا خوتنا، والله غير تجوا والله ما تندموا. والله غير دارنا واحد الحجامة غير ما شاء الله، راني خفيف وين نحوس نضارب يا راني في عمري 60 سنه، والله غير راني ما شاء الله يا خو، وربي يحفظه. وخونا هذا شاك والله غير يديرها لا في سبيل الله، عندك ارواح ما عندكش ارواح. مرحبا بك. ارواح خويا. كاين الناس الله غالب، واش راح نقول، الله غالب يا خو. هذا différent هذوك الناس، ماشي نزغلك يا ماشي نزغلكم نقول لكم زعما هذا بصح هذا différent يا خو. عندك ارواح ديرها، ما عندكش ارواح ديرها خويا، وربي يشافيك. مع الزواوله. مع الزواوله. ما شاء الله. والمقانن مقانن. ما شاء الله، حتى ما شاء المقانن يدير لهم خويا. يوسف، حجامه، مساج. ما كلمه. شاء الله. والله ما شاء الله ويدو مليحة ما شاء الله. حنينة. الله مبارك عيدك ما شاء الله. صح. ما شاء الله. صح. والله ما تندموا كما قال مصطفى. وكما قال لك اللي عنده مرحبا، اللي ما عندوش مرحبا، سبحان الله. ما شاء 20 pound c'est quoi 20 pound؟ والله غير قسمه، خلصوا ال expenses، خلصوا الكرا، خلصوا هذيك، والحمد لله. لا، لا، انا صح. واش نقول لهم؟ نقول لهم surtout من رمضان ومع الكبر وكلش، الانسان لازم يتهلا في yes روحه. خو، yes، yes، لازم yes. شوية les massages، لازم yes. كما نقول لك الحجامه، لازم le sport، لازم، ولازم لازم. ال diet، يعني le régime تاني alimentaire لازم خويا. والرقاد. نعم. ولازم الانسان لازم. ياخذ. وهاد la période اللي يبداو الامارات في واحد كبير في yes. الخارجي يبداو الامارات. إيه، وقتنا احنا شغل. الحجامة هي اللي الله شتعنا، الله شتعنا، هذا هو. Exactement. لازم على الاقل بنادم يديرها كل شهر. صح. فهمت، يجي عند خونا لهنا ويتهلا فيها يا خو. Oui oui. عندك ارواح، ما عندكش ارواح. حنا كما نقول لك l'objectif تاعنا يبراو. هذا ما كان يا خو. يبراو. الله يبراو. يحفظك خويا. على الله خاطرش كي يحفظك. تسمع الانسان راهو مريض ولا surtout حنا في الغربة كي تسمع راهو غير وقريب عليك. كما نقول لك نزيدو لازم نقولوا un extra، لازم نروحوا نزوروهم، لازم نجري موراهم، لازم. بصح كي يكون عمي مصطفى صحيح ويوسف الله صحيح ولا يسلمك. صحيح ولا خو الله صحيح، فيك خو. تما نكون toujours في الخير. وانسان فرحان خو. يعطيك الصحة. شاكي ما هو فرحان. والله دار سي مصطفى الحمد لله. ولا ما شاء لا الله، لا. ما شاء الله، ما شاء ما شاء الله خو الله. قبل ما نروح عمي مصطفى، كلمة الاخيرة. كلمة أخيرة يا خويا، السلام عليكم، الحمد لله بخير، صحة عيدكم، عيدكم مبارك، عقوبة العام الجاي. ان شاء الله. إن شاء الله كنا حيا يا أخو، اليوم أنا هنا، غدوة الله يعلم. ان شاء الله، ان شاء الله. هذه هي. يوسف، كلمة اخيرة. يقولوا ربي يتقبل منا منكم ان شاء الله. آمين. وكل عام وانتم بخير. امين ان شاء الله الله. يحفظك خويا. انا نقول لكم من لندن حجامه، مرحبا بكم السبت والحد، عيطوا لي، booking only، على خاطرش على بالك c'est limité hours. Booking، واللي ما نرفدش عليه كملوا insister حتى نرفد عليكم، ولا ماشي ال week-end ما شفتكمش ال week-end اللي مورا، ولا ماشي اللي مورا، حسن نشوفكم. message، كسر راسك. كسر راسك، كسر راسك. كسر راسك. هو يهضر معاكم غير ما تكسرش راسك. كسر هو راسك. يهضر. ثاني كان. وان شاء الله كما قلت لك رانا هنا في ال Old Kent Road 251 في ال café auberge تعرفوها، ومرحبا بكم. حنا شنو نقول لكم؟ 1 2 3 Viva l'Algérie. Viva l'Algérie. السلام عليكم. السلام عليكم.